Bonjour, ravi de vous retrouver encore une fois. Dans cette vidéo, on va voir la situation de passage de la boîte à merveilles. On va commencer du chapitre 1. وقبل ما تبداو بالفيديو ما تنساوش الضغط على زر لايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. دابا غنشوفوا لي زيفينمون برينسيپو دي شابيتر 1. تبعوا معايا وحده وحده وغادي نشوفوا الشابيتر 1 شنو هي الاحداث اللي فيه. اذا في الاول لو ناراتور اي مانتونو ادولت سو سوفيان دو سون انفونس. اذا الراوي هنايا كيتذكر الطفوله ديالو. من بعد لو ناراتور بريزونت لي زابيتون دو دار شوافه. اذا عاوتاني سيدي لو ناراتور الحاكي كيقدم لينا سكان ديال دار شوافه. La mère raconte les disputes qui ont lieu dans le bain mort et le narrateur exprime ses réticences à l'égard du bain mort qu'il considère comme l'enfer. إذا شنو كاين هنايا؟ لاله زبيده كتعاود لينا داك الخصام اللي كان اللي وقع في الحمام، ولو ناراتور كيعبر لينا على الممانعه ديال الحمام، لانه كان كيعتبرو بحال لونفير. هو كان تيكره الحمام، il déteste le bain mort. داكشي باش قال il considère comme l'enfer، كان كيعتبرو بحال جهنم. لاله زبيده الى الله رحمه se dispute à cause de la lessive. اشنو وقع هنايا؟ لاله زبيده ولا الله رحمه تناقشوا على التصبين، لان هنايا كان كل وحده عندها نهار ديالها فاش كتنشر فيه. شوفوا دابا شابيتر 2. إذا chapitre 2 كيقول le narrateur redoute le mardi car c'est le jour de la récitation. هذا le narrateur كان تيخاف من نهار الثلاث، ما كانش كيعجبو نهار الثلاث لأنه كان داك النهار اللي كانوا كيعرضوا فيه القرآن، كان يتم استظهار القرآن الكريم. لاله عيشة conseille à لاله زبيدة qui souffre de la migraine de se rendre au mausolée سيدي علي بوغالب. اذا هنايا لاله عيشه نصحات لاله زبيده. هذيك لاله زبيده كانت مريضه وكتعاني مناش شنو كان فيها لا ميغرين. شنو هي لا ميغرين؟ هي الشقيقه. وقالت ليها نمشيو نزورو الضريح سيدي علي بوغالب. فوالا. هنا من بعد عاوتاني لو ناراتور est greffé par un chat pendant que les deux femmes sont livrées à leur prière au sanctuaire. اذا هنا لو ناراتور شنو وقع عليه؟ قمشاتو واحد القطه، قطه لقيتها اللي كانوا هادوك العيالات بجوج لاله زبيده ولا لاله عيشه كانوا مشغولين بالصلاه ديالهم في داك لو سانكتيير. دوزو معايا دابا الشابيتر 3. لاله زبيده est éblouie par une lampe à pétrole dans la chambre de Fatima Bzouia. Alors il demande à son mari de lui en acheter une. إذا لاله زبيدة شافت هذيك الفانوس عند صاحبتها فاطمة البزيوية وعجبها، ومشات عند راجلها وقالت ليه غادي تشري ليا انا وحده. من بعد رحمه بيغ صافي زينب او ميليو دي سوق. من بعد رحمه تلفات ليها بنتها زينب في السوق، وعرفتوا زينب كان تيكرهها سيدي محمد. mais sa disparition réjouit le narrateur qui n'aime pas زينب. هذا الاختفاء ديال زينب هي زعما اسعدت لو ناراتور لانه كان تيكره زينب. retrouvant sa fille, Rahma a organisé un repas pour les pauvres en guise de remerciement à Dieu. اذا منين لقات رحمه لقات بنتها اشنو قررت دارت واحد الصدقه الفقراء باش تشكر الله سبحانه وتعالى. دابا غندوزو لشابيتر 4 وغادي نشوفوا اهم الاحداث ديال شابيتر 4. اذا قلنا اول حدث عندنا لي بروميير جور دي برانتون لو ناراتور اي سا مير سون انفيتي شي لاله عيشه. اذا فصل الربيع، بدايه فصل الربيع، لو ناراتور والوالده ديالو الام ديالو عرضات عليهم لاله عيشه. Après, les deux femmes passent leur temps à débiner les gens. إذا من بعد هادوك لي دو فام يعني لاله عيشه ولا لاله زبيده
دوزوا الوقت ديالهم في القيل والقال، تيهضروا على الناس Arrivé inattendu de Moulay Al-Arabi pour mettre sa femme au courant de ses problèmes avec son associé عبد القادر. واحد المجيء غير منتظر ديال مولاي العربي باش يخبر الزوجه ديالو على المشاكل اللي وقعت ليه ديالو مع الشريك ديالو، يعني الاسوسي هو الشريك ديالو عبد القادر، لان عبد القادر هذا كان نصب عليه. لو لوندومان لاله زبيده في بار à son mari des malheurs de مولاي العربي. لاله زبيده مشات خبرات الزوج ديالها بالمشاكل ديال مولاي العربي. نشوفوا دابا اهم الاحداث ديال شابيتر 5. لو فقي انونس او زيليف لي بريباراتيف دو لاشورا. اذا هنا الفقيه خبر تلامذ بالتحضيرات ديال عاشوراء. لاله زبيده مي او كورون دو سي فوازين دي مالور دو مولاي العربي. اهم ثاني حدث، لاله زبيده خبرات الجيران ديالها بالمشاكل ديال مولاي العربي. troisième événement، لاله عيشه aide son mari à remettre en marche son atelier. اذا هنا لاله عيشه مشات بعد التهيبات ديالها وبعد لي بيجو ولي بغاسلي ديالها وبعد الموبل ديالها باش يوقف رجلها على رجلو عاوتاني باش يبدا لاتوليي ديالو. اذا هنايا هنايا شنو هي الحاجه اللي كتبان لينا هنا؟ كتبان لنا التضحيه ديالها. ديكري venant des voisins سي سيدي محمد بن طاهر لو كوافور كي مور. شويه كنسمعوا شي صراخ جاي من على برا من ديال الجيران. شنو واقع؟ هو سيدي محمد بن طاهر الحلاق مات. pour soulager son fils qui était affecté par le mort du coiffeur, le père lui raconte l'histoire de l'homme pieux. اذا بهذا مين مات هاد سيدي محمد بن طاهر، لو ناراتور كان il était affecté par la mort ديال سيدي محمد بن طاهر، وباش يخفف عليه الوالد ديالو باش يخفف عليه بدا كيعاود ليه واحد القصه ديال واحد الرجل تقي. من بعد كان لا ديسبوت دو سيدي محمد افيك زينب كار سون شا لوي فولي سا شانيت. اذا من بعد كان تخاصم سيدي محمد مع زينب لان المش ديالها سرق ليها ديك السنيسله ديالو، واحد لاشينيت اون كويفر من نحاس. باسون شابيتر 6. غنشوفوا دابا اهم لي زيفينمون اللي كاينين في برينسيپو ديال شابيتر 6. اذا عندنا اهم ايفينمون، عندنا لور دي بريباراتيف بور لا شورا اومسيد لو فري اورغانيز لو ترافاي اي فورم دي زيكيب. اذا من اثناء التحضيرات ديال عاشوراء الفقي فرق الخدمه ودار افواج، دار ديك الخدمه عباره عن افواج كل واحد كلفو بحاجه. لاله زبيده accompagne le narrateur pour lui acheter des vêtements, un gilet, des babouches et une chemise. لاله زبيده دات ولدها لو ناراتور باش تشري ليه ملابس، شرات ليه جيلي وبابوش وشوميز. واخر حدث عندنا في شابيتر 6 هو ليستوار دو لونكل عثمان ماري ا ان جون في. هي قصه ديال لونكل عثمان تزوج واحد المراه باقا صغيره بزاف. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لي 6 شابيتر وتابعوا تتمات ديال لي شابيتر الاخرين في الحلقه القادمه ان شاء الله. وما تنساوش الاشتراك والضغط على زر اللايك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد.